عام السنة الحمد لله نعمه من عند الله. الله يدومها نعمه ان شاء الله. يا مطا لو كانت تم الحالة هكا الواحد يبرى من راسو. ايه كطيح الشتا ويولي الخير كاين، كلشي يبرى، كاين البنادم كاين البهايم. واش مش سالك تهضر عليها؟ اللي كنت تحمد في ربي عليها. انا ما حمدتش ربي على الشتا، حمدت ربي على فاميلتك اللي ما مشي يجوني. شحال من مرة نقول لك ما تهدرش على دارنا هيك. غاضك الحال عليهم. ايه غيرني الحال. يا خلا دار امك هذوك فاميلتك شربحنا منهم، شربحنا منهم غير تكسر الراس. يا الحاج انا على الشيطان، هذه يسموها صله الرحم. صله الرحم اللي يجي ويجيب قضيانه معاه، ماشي اللي يجيني ساره برا. ياك يا الراجل نسيت شي يجيبوا، انا دارنا يجيبوا الساشيات معمرين الله الله. ساشيات معمرين الله الله، واحد جايب لي معاه باطا كاطو، الاخرى جايبه لي معاه باطا كوفريت. خوك ذاك النهار جا هو وولادو ونسيبته، وش جاب معاه؟ الحلوة تاع السميد. جيب لي الحلوة تاع السميد، انا عندي الفيران انا. مانيش عارف علاه يجوا ويجيبوا ولادهم معاهم. شتا بغيتهم يجوا ويخلوا وليداتهم؟ ما قلتلكش يخلوا وليداتهم، قلت لك يجوا وحدهم. يا حوجي انا ياك مساكن عاقلين. وين عاقلين؟ وين شتيهم عاقلين؟ يففروا كيما الجراد الله يحفظه يستر، الحشيش اللي جا قدامهم يقلعوه، القرمود يقايسوه، الدجاج يجروا موراه، وزيد في الليل يبولوا على رواحهم ويسبحوا شياطين، ريحه الشياط في الفراش تقتل. بركة ما تدعى على وليدات الناس، حرام عليك. حرام عليا، حرام عليا. وليتي تعرفي الحرام انت. خنساء تدفي عليا. انا الحاجة اللي تهبلني فيك تخلي مواليك حتى يروحوا وتبدا تزوخي عليا بهم. انا على الشيطان وانت انا زوخت عليك. ادي روحي ياه، روحي ياه، وانت وين زوخت عليا في 25 سبتمبر تاع العام اللي فات، حاسيه ولا ماكش حاسيه؟ كيما جات اختك وراجلها خليتيهم حتى راحوا، ومن بعد بديت تزوخي عليا بهم باللي راجلها ديال الحمامات يخلص لها الفطورات والحشوات في الريستورات. انت مشي ياه. يا لطيف، انا كان نيتي غير نحكي لك، والله ما كان قصدي نزوخ عليك. نيتك تحكي لي، نيتك تحكي لي، نيتك هذه فين تحكي لك فيها؟ كي انا نفلكشي لك مدراهمي، امك تهضري معاها بالساعتين في التليفون وانا تبيبيلي وانا اللي فلكشيت لك. وثرا انت قلبك راها معمر، زيد فرغ زيد. في 13 ديسمبر تاع العام اللي فات، كي حسيتها ولا ماكش حسيتها؟ ها؟ حسيتها. خوك كيما جا وعطاك 100,000 كي حسيتها؟ ها؟ خويا وطاها لي هو من بعد. عام كامل، عام كامل وانتي تنوضي تصلي الفجر غير باه تدعي له على جال 100,000 اللي طاها لك. خويا وندعي له، خويا وندعي له. لو كان جيتي مرا مسقمه ومريقله تدعي لراجلك اللي حياته كاملة هو يصرف عليك. الناس اللي هديهم ربي يفرحوا بالضياف ماشي يشتكوا منهم. كي يكونوا الضياف مسقمين مالهم ماليه معوجين يا خلا دار امك لو كان ما جاوش عوجين ما نهدرش عليهم. شوف انا بالله وباش ريحه النبي امالي قلت لك ما تزيدش تهدر عليهم. ما يجونيش ما نهدرش عليهم، راهم يجوا عندي. يجوا عندك؟ يجوا عندك، كاريلك انا كاريلك. ها باين باللي هما، باين باللي مواليك هاو في الليل.